لا شيء مثل الحب يخرج من بيننا في الصباح، يوقظ اللهفة المخبأة فينا للحياة، يصعد الدرجات نحو الطابق التالي إلى مجهول يزيد الشهية للانتظار. هو هكذا مهذب في مشيته، عجول بعض الشيء، واثق من مبتغاه. هل أفرش غرفة النوم بالياسمين وأرش الهواء بعطر التأمل لحظة؟ وهل تكون كما تعودت أن أقرأك في قصص الأطفال شبحا أنيقا يحارب الأشرار ليملأ العالم بالسلام؟ هكذا قد يمكنني فهمك إن تمعنت بك جيدا حين تستدرج اللاوعي المدرك لدي ليتحول الهذيان الجميل فيا حقيقة، وأصبح ملاكا مجازا لا ذريعة للحب سوى الحب. قل هو الحب يأتي مصادفة من بلاد الصدفة البيضاء، ويذهب مشرقا كالشمس نحو الأفق، يتأهب الأخير للحوار فيختفي الحزن. وإنما الحب فرض من فرائض الدنيا. كن مستعدا للحياة كي يخاطبك الحب بأجمل اسم لديك، وكن حبيبا حنونا لتدرك القوة الكامنة لديك، وكن أنت جميلا تبشر بالحياة وتمنح الحب لمن تشاء. إنما هو الحب لكن يدا خفية تتسلل من وراء الأفق لتمنع شمسه من السطوع. ذات فجر كان الحب آتيا فأوقفه الجنود هناك على بعد حاجزين على الأكثر. تحدث باسم نفسه عن أناس يشبههم، وهنا على بعد حاجز يتيم واحد فتشوه، شتموه وأسقطوه أرضا. كان حبا ساذجا ونبيلا قبل أن تضربه جندية بحذائها، وقبل أن تحل عليه لعنة الحب الأخير.